المغربي بوخوس ملك مغربي عندما كانت المغرب قبل التاريخ، قبل بداية التاريخ ب 104 سنة ميلادي، 104 قبل الميلاد، كانت تسمى هذه المغرب تسمى موريتانيا العليا. أيوة. موريتانيا العليا. كان أميرهم يسمى الأمير بوخوس، الملك يسمى الملك بوخوس. هذا الملك هو الذي خان الجزائريين وسلم ملك الجزائر يوغورتا إلى الرومان حتى أعدموه. من ذلك التاريخ، يعني قبل التاريخ، ليس من ذلك التاريخ، قبل التاريخ. خيانة المغرب للجزائر حتى قبل التاريخ، قبل بداية النزول سيدنا المسيح وبداية العدل. الآن القرن ال21 ب 104 سنة بدأت خيانة. نحن جيرانهم، نحن أشقائهم، نحن الأخ والأخ، لا تجد المصطلحات. يخوننا نحن فما بالك وأنه يخون الفلسطينيين. أستاذ الكريم، اسمع أخي المغربي وتعلم التاريخ ديال بلادك. قال لك مع الديناصورات والملك المغرب بوخوس في ديك الوقيته، وحنا معروفين بالعداء والكلاسة والجساسة ضد الجزائر. تحدث كما نسمع في هذه الأيام. الجزائر اليوم هي أمر بديهي أنها نوميديا الأمس التي كانت حدودها من واد ملوية غربا إلى الواد الكبير في تونس شرقا إلى خليج طرابلس إلى أعماق الصحراء. الآن بعض الكشوفات الأثرية تجد أن قبور المدغاسن موجودة في تندوف، وموجودة حتى في أقاصي الصحراء في منطقة جانات وتمرست. إذن الجزائر اليوم كانت تسمى نوميديا سالفا، ثم سميت المغرب الأوسط، ثم أخذت اسم الجزائر. وهذه التسميات واردة على جميع الدول أن تتغير التسمية حتى الآن. ودي الجزائر كوميديا ماشي نوميديا. شنو كتسنى من عند الجنرالات ديال عشرة عقل؟ غيقول الحدود الجزائر كانت مسمى الأرض. بلاد عاد خدات الاستقلال ديالها في 62 وبالمساعدة ديال المغرب حتى هي ولات كتهضر على الحدود. نخليكم مع عصام الحضاري كيقول بلي المغرب غير جاهز لتنظيم كاس افريقيا، ولاني جاهز لكاس العالم بهاد الملاعب الجميله اللي بنى والبنيه التحتيه اللي قدر يوفرها في التظاهره الكرويه. عصام الحضري، حضرت حفل القرعة بالعاصمة المغربية الرباط إلى جانب أساطير القارة السمراء. كيف كانت الأمسية وهل بلغت الأجواء المونديالية؟ أول حاجة طبعا مساء الخير عليكم وسعيد إن أنا موجود معاكم. تاني شيء أنا طبعا سعيد للغاية إن أنا أكون موجود في مجموعة الأساطير، أساطير أفريقيا كلهم، ونكون في بلدنا الغالية علينا اللي هي المغرب. صراحة الأجواء اللي أنا شفتها والتنظيم مفيش أروع من كده. طبعا احنا لو هنبص على كل نسخة في أفريقيا بتتحدد أو كل نسخة بتتعمل في أفريقيا، يمكن اللي أنا شفته في الاحتفال أو في القرعة اللي كانت موجودة وأنا كنت موجود وكنت شاهد في أثناء الحفلة. نعم. كنت موجود مع كل الأساطير، رئيس الاتحاد الأفريقي، بعض الأعضاء من الاتحاد الدولي اللي هو الفيفا. الصراحة مفيش أروع ولا أحسن من كده. تنظيم على مستوى عالي، قرعة لكل أفريقيا والوطن العربي، الناس كلها شايفاها. أتوقع زي إن دي ممكن تكون النسخة اللي هي طبعا في دول كتير حققت وعملت تنظيم ولا اروع، بس اتوقع ان اول مره يحدث ان انت يبقى عندك 9 ملاعب على مستوى عالي، وعندك موجود في البطوله لعيبه بتلعب في احسن انديه في العالم. نعم. ثانيا ان المغرب بكل الامكانيات اللي هي متوفره لها ان هي تطلع وتعمل بطوله استثنائيه. اللي انا شفته وكنت موجود فيه صراحة كابتن فوزي لاجا طبعا رئيس الاتحاد المغربي، وصراحة الناس كلها هناك ايد واحدة وعلى قلب رجل واحد ان هم عايزين البطولة تبان بالشكل اللي يليق بالمغرب وبامكانيات المغرب اللي احنا شفناها الفترة الاخيرة، رابع العالم، الاولمبياد. نعم. في فرنسا، اللاعيبة على مستوى عالي، كل المسؤولين صراحة بيشتغلوا لمصلحة المغرب. انا واحد بشكرهم
واضح. لان دي حاجه شفتها يعني بعناية الاثنين. اللي انا شفته كمان ان الناس كلها مبهورين، وكل الاساطير اللي هي موجوده وكل النجوم وكل اللي هم المسؤولين عن الاتحاد الافريقي والمسؤولين في المغرب، الناس كلها مبهوره بالتنظيم، مبهوره بالملاعب اللي هتتعمل. نعم. والناس كانت تتمنى البطوله ما تبداش في شهر 12، تبدا دلوقتي على طول. واضح واضح. الدكتور منصف اليازغي، ما رسائل الحفل والمغرب، وهل نجحت المملكة في إيصال هذه الرسائل إلى العالم؟ مساء الخير عزيزي مهدي، مساء الخير سيد سيمون وأيضا عصام الحضري. هي المغرب أعطى إشارة قوية، هو أنه هو أكبر من أن ينظم كأس إفريقيا، بل هو كأس العالم هي ربما ما يطمح عليه أكثر. كأس إفريقيا أعطاه بعدا عالميا في إشارة إلى أنه قادر على تنظيم كأس العالم، وأنه الدورات الماضية التي ربما أفشل في أو لم ينصف في احتضانها كان ذلك خطأ، واتضح أنه المغرب قادر على التنظيم على أكبر مستويات. المغرب في هذا الحفل في اعتقادي أنه أعطى رسائل كبرى. أولا أن هناك امتداد للمغرب في عمقه الإفريقي، وبأنه المغرب ظل منذ سنوات وتاريخيا عنده امتداد إفريقي ليس فقط على المستوى التجاري وإنما أيضا فكريا وثقافيا. وعن طريق الرياضة بإمكان تجسيد هذه الروابط وجمع القارة الإفريقية في منتدى واحد. بل أكثر من ذلك أن المغرب يقول بأنه هذه الكأس الإفريقية التي تمثل 53 دولة ونصفها تقريبا سيكون مشاركا في هذه الكأس، سيجدون بلدا مضيافا قادرا على يعطي صورة طيبة عن القارة الإفريقية، بحكم أن الصورة النمطية التي ظلت تروج عن القارة الإفريقية هي بلد تخلف، بلد ربما التنظيم السيء، التنظيم المرتجل. لكن المغرب أعطى إشارة من خلال هذا الحفل أنه المغرب قادر على أن يمنح للعالم وللقارة الإفريقية أيضا صورة طيبة وحفلا كبيرا يمنح امتدادا لهذه القارة التي لديها إشاع كروي كبير، لديها ثقافة كروية كبيرة، لديها شغف رياضي كبير. في اعتقادي أنه المغرب الآن هو يرسل إشارة بأنه أن يستضيف 52 مباراة، من 52 مباراة هي تقريبا نصف ما يجري في مباريات كأس العالم. وبالتالي المغرب بهذا الشكل هو يمشي على منوال قطر. قطر منحت أجمل دورة لكأس العالم ورفعت سقف التحديات. أعتقد أن المغرب الآن هو أيضا رفع سقف التحديات، وربما الأمورية صعبة جدا على من سيليه في التنظيم في السنوات المقبلة. نعم. أتحول إلى المنام من جديد. عصام الحضري، بحكم خبراتك المتراكمة وقد عشت هذه التجربة في كأس العالم فيفا روسيا 2018 لاعبا، ما قيمة استفادة كل منتخب من مركز تدريب خاص به ومن إقامة قارة طيلة الحدث؟ والله احنا طبعا انا كحضري شفت حاجات كده طبعا وانا لاعب حضرتها في روسيا. صراحه كاس عالم طبعا ده اغلى بطوله او اقوى بطوله على مستوى العالم. عاشرتها ولعبت وكنت موجود وانا لاعب فيها مع منتخب مصر في روسيا 2018. تنظيم ولا اروع. طبعا لو انا جيت وكنت موجود وعلى حدث انا بشهد عليه في قطر 2022، اللي انا شفته في قطر وانا محلل في طبعا في قنوات الكاس في برنامج المجلس، منها كانت بدايتها البطوله العربيه ثم كاس العالم 2022. اللي انا شفته في الملاعب والاستادات، وشفت ان كل منتخب موجود في البطوله ليه مركز تدريبي مجهز من اعلى الامكانيات، ان كان حوالي 3 ملاعب تدريبية، جيم، حاجات الاستشفاء كلها. هل هذا يساعد المنتخب؟ هل هذا يساعد المنتخبات على التألق، على خوض رهانات البطولة في أفضل الظروف؟ اتوقع ان هتبقى بطوله استثنائيه للمغرب، لان اكيد المغرب كل الامكانيات، المغرب ان انا شايف المغرب كلها حاطه كل الامكانيات ان كاس افريقيا ينجح، بدليل ان هم واخدين كاس العالم. برضو عايزين يدوا يعني رساله جميله ان المغرب تقدر تنظم كاس عالم. شكرا على المتابعه، ونتلقاو فيديو جديد ان شاء الله.